حماك ربي، غايتي رضاك والقلب في يقين يحيا على هداك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شباب شلونكم، شو اخباركم؟ وياكم عبد الله ابو ربتوف من قناة عراقي جيمر. وبهذا الفيديو عندنا اسهل واسرع طريقة لفك المواقع المحجوبة. ببعض الدول يهجمون بعض المواقع اللي الشركات اللي يسحبون منها نت، او الدول اسباب امنية او اسباب اخرى. مثلا بعض الدول يحظرون الفيسبوك او التويتر او امازون او اي موقع كان. بعض الدول يحضرون هذه المواقع، فاليوم عندنا طريقة لفك هذه المواقع. ومثل ما صار عندنا بالعراق حاليا، يقولون الدواعي أمنية حضروا علينا الفيسبوك واليوتيوب والتويتر وبعض مواقع التواصل الاجتماعي. مثل ما تشوفون محظورات عندنا، ما نقدر ندخل. فحتى نسوي طريقة كل الشريعة، العفو فتحتها بالغلط، حتى نسوي طريقة كل الشريعة نقدر ندخل بها للفيسبوك واليوتيوب او اي موقع كان محجوب. لازم عندنا برنامج متصفح جوجل كروم، اللي هو هذا المتصفح اكيد الكل يعرفه، جوجل كروم. اذا عندك هذا المتصفح راح تصير عليك طريقة، واذا ما عندك نزل المتصفح وتابع الشرح. اول شي لازم ننزل اضافة اسمها زين ميت، اللي هي تغير في بي ان، يغير اي بي. راح احط لكم رابطها اسفل الفيديو مباشر، راح يطلع لكم بهذا الشكل اول ما تطبون على الرابط. اذا كان عندك المتصفح انجليزي راح يطلع لك مكتوب عليه من فري، واذا عربي هاي مثل ما تشوفون مجانا. دوسوا على مجانا وسوي اد. يقول لك تريد تضيفه بالمتصفح، دوس اد. هسه راح يقول لك security is just one click away. يقول لك حط ايميل للامان. انت تختار اي ايميل تريده، مثلا حط الايميل ونسوي get secured now. راح يقول لك create ويحط لك باسورد من يمه. اذا تريد تتغير هذا الباسورد للامان هو مو مهم، لان حيظل عندك البرنامج مشتغل. بس للامان اذا تريد تغير الباسورد سوي تشينج واختار الباسورد اللي انت تريده وسوي هاي ودوس دوتت. هسه مثل ما تشوفون نطلع من الجوجل كروم ونطب. بعدها راح يقول لك welcome to ZenMate please sign in. يقول لك حط الايميل اللي سويت بيه، حط الايميل اللي انت سويت بيه هسه، سويت بيه ريجستر للاضافة مالتهم والباسورد، وسوي get secured now. سوي دوتت بعدين. مثل ما تشوفون طلعت ايقونة الاضافة فوق زين ميت، هاي الخضرة، خضرة يعني مشتغلة، واذا زرقاء يعني مطفية. هسه مثل ما تشوفون نطفيها راح تصير باللون، هاي شنو مو ازرق فشلتنا. المهم يلا باللون الرصاصي اذا مطفية. نشغلها، نروح نضغط عليها كليك يسار، راح تطلع لنا بهذا الشكل. احنا كل اللي نسويه اذا كان هذا الزر اللي تشوفوه هنا اوف سووا اون، وبعدها تشينج لوكيشن، اختار الدولة اللي تريد تكنك عليها. اقرب دولة لكم شنو هي، يعني الشركة اللي ساحبين منها. مثلا احنا عندنا المانيا، نسوي تشوز وبعدها راح يكنك على المانيا. هسه من نفتح صفحة جديدة، نفتح فيسبوك او يوتيوب، يفتح عندنا وبكل سرعة وكل شي تمام. فهذه الاضافة شباب، اتمنى تعجبكم. خلينا نشغل فيديو حتى تتأكدون. هذا يطلع لك اعلان، لان بالمانيا عندهم اعلانات من السوالف. قبل سوي سكيب اد. مثل ما تشوفون هذا الفيديو اشتغل شباب. اتمنى عجبكم الشرح السريع والبسيط، والروابط كلها راح احط لكم اياها اسفل الفيديو. لا تنسون اللايك والسبسكرايب وتنشرون الفيديو قد ما تقدرون. والاضافة المفضلة، كان معكم عبد الله ابو ربتوف من قناة عراقي جيمر. ذو الجلال في علاه ما لنا سواه، هو واهب الحياة فلنبتغي رضاه. القادر الحليم الغافر الرحيم، إن قال كن يكن سبحانه.